وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون. جاء الصوت من بعيد من يبارز. يوم الخندق حين اجتمعت الأحزاب وضاقت الآفاق وبلغت القلوب الحناجر، خرج رجل لم ينتظر جيشا ولم يبحث عن ثغرة عبر الخندق، رجل قيل عنه أنه يعدل 1000 رجل في القتال. نادى متحديا المسلمين بصوت يسمعه الجميع: من يبارز؟ ذكر ابن إسحاق أنه خرج يوم الخندق عمرو بن عبد ود فنادى: من يبارز؟ سكت الجميع لأن الموقف أكبر من أي شجاعة. فقام علي رضي الله عنه وهو مقنع في الحديد فقال: أنا لها يا نبي الله. فقال: إنه عمرو، اجلس. نادى عمرو من جديد: ألا رجل. جلس يؤنب المسلمين: أين جنتكم التي تزعمون أنه من قتل منكم دخلها؟ أفلا يبرز إلي رجل؟ فقام علي رضي الله عنه فقال: أنا يا رسول الله. فقال: اجلس. ثم نادى الثالثة فقام علي فقال: يا رسول الله أنا. فقال النبي عليه الصلاة والسلام مشفقا على علي أمام أسطورة القتال: عمرو بن ود، إنه عمرو. قال علي: وإن كان عمرا. فأذن له رسول الله صلى الله عليه وسلم فمشى إليه حتى أتاه فقال له عمرو: من أنت؟ قال: أنا علي. قال: ابن عبد مناف؟ قال: أنا علي بن أبي طالب. فقال: غيرك يا ابن أخي من أعمامك من هو أسن منك، فإني أكره أن أريق دمك. فقال علي رضي الله عنه: لكني والله ما أكره أن أريق دمك. فغضب عمرو ونزل واستل سيفه كأنه شعلة نار، ثم أقبل نحو علي مغضبا، ودار قتال عنيف وسط الغبار حتى ضربه علي على حبل العاتق فسقط. سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم التكبير فعرف أن عليا قد قتله. كبر المسلمون، وكان هذا من أوائل بشائر النصر، وألقيت جثة ابن ود في الخندق. لم تكن المشكلة في عمرو بن ود بل في صورته في أذهان الناس. لم يقم علي لأنه لم يشعر بالخطر، بل لأن اليقين في قلبه كان أعظم من جبروت ابن ود. كان المشهد كله معلقا على لحظة فاصلة بين تصور استقر في العقول وواقع لم يختبر بعد. كان يجب أن يخرج من يكسر الأسطورة. سقط عمرو، وفي سقوطه لم يهزم رجل فقط، بل انهارت أسطورة الرجل الذي لا يهزم. المعركة لم تكن يومها يا سادة بين علي وعمرو فقط، بل بين جبروت الباطل ومبادرة الحق الأقل قوة بالحسابات المادية. تبدأ الهزائم الحقيقية حين تتحول قوة العدو في وعينا من شيء يمكن أن يقاوم إلى أسطورة لا تقهر، وننسى أن الحق منصور بعزيمة المخلصين، ومن قبل ذلك تأييد الله للصابرين. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال: إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200، وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا. الفارق الحقيقي: وترجون من الله ما لا يرجون. هنا الفارق بين من يقاتل لأنه يستطيع ومن يصبر لأنه يؤمن، بين من يتحمل إلى حد ومن يتحمل لأنه يرى ما بعد الحد. أخطر ما يصيب أمة ليس أن تواجه عدوا قويا، بل أن ترى نفسها أضعف مما هي عليه، وترى حينها عدوها أقوى من حقيقته، فتعيش مهزومة قبل أن تهزم، مع أن المعادلة محسومة من فوق 7 سماوات منذ 14 قرنا ويزيد. ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون، وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. الله.